إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخلق كله ولك الملك كله وإليك يرجع الأمر كله. نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزيادة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. إنك لا تخلف الميعاد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. إليك ربي فحببنا وفي أنفسنا لك ربي فذللنا وفي أعين الناس فعظمنا ومن سيء الأخلاق فجنبنا وعلى صالح الأخلاق فقومنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا وعلى الصراط المستقيم فثبتنا وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا وعلى الأعداء أعدائك أعداء الإسلام فانصرنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارض عنا وأرضنا عنك ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ول علينا بفضلك وكرمك خيارنا ولا تولي علينا
الله عليه وسلم. اللهم اهد أمة حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم اهد أمة حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا دعاة إليك إلى رسولك. اللهم اجعلنا دعاة إليك إلى رسولك. اللهم اجعلنا دعاة إليك إلى رسولك يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہماری پوری امت کے تمام گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ پوری مغفرت میں ہمیں اپنے گناہوں کا اقرار ہے, اپنے قصوروں کا اعتراف ہے. اے اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے اور تمام قصوروں سے درگزر فرما دے. آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. نیک زندگی اپنانے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ آپ کے حکموں کو, آپ کے حکموں پر زندگی گزارنے کی اور آپ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ایمان کامل یقین نصیب فرما, یقین کامل نصیب فرما. اپنی ذات عالی سے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت نصیب فرما. اے اللہ سچی محبت نصیب فرما, سچی محبت نصیب فرما. اور اے اللہ سنت والی زندگی اپنانے کی توفیق عطا فرما. ایک سنت کو, آپ کی مبارک اور نورانی ایک طریقے کو پورے عالم میں زندہ فرما. اے اللہ پورے عالم میں زندہ فرما. سب مسلمانوں کو یہ سنت والی زندگی اپنانے کی توفیق عطا فرما. غیروں کی ناپاک گندی